ده مش جزء من أغنية ولا فيلم جديد للفنان سعد الصغير، لكن المشاهد دي كانت البداية لأحداث اليوم 25 من فتح باب الترشح لانتخابات رئاسة الجمهورية، واللي كان أول وأشهر المرشحين اللي قابلناهم النهاردة المطرب الشعبي سعد الصغير. بيعمل خير ويقف مع كل الناس، ودينا جربنا المتعلمين وظباط الطيران جوعنا. تعال نشوف سعد الصغير هيعمل ايه. هو شعب مصري بيحبه من ساعه ما قال الاغنيه الشهيره العنب العنب. هيقول ايه؟ الرئاسه الرئاسه الرئاسه، ولا هيقول ايه بالظبط يعني؟ خبر ترشح سعد لنفسه وقدومه لسحب الاوراق واضح انه حاز لاهتمام وسائل الاعلام والمواطنين، ورغم ان كان في خبر بيقول ان موضوع الترشح ده كذبة ابريل، الا ان الكل كانوا متواجدين من الساعه 10 انتظارا لوصول المرشح المحتمل لرئاسه الجمهوريه سعد الصغير، وده بالإضافة لأنصار سعد ومحبيه اللي كانوا في انتظاره لتتحول لحظة وصوله لزفة بالطبلة والمزمار. كتبة إبريل هجيب الناس دي كلها واكلف نفسي 300 جنيه مواصلات ويرجعوا بيستهبلوا والبدله وحاجات دي بيستهبلوا. ايه اللي ممكن سعد يقدمه واللي مش ممكن غيره يقدمه؟ انا عايز اقول حاجه للناس بس مش بعيد على ربنا، انا الغنى جه معايا كده والله العظيم ما بعيد على ربنا ابقى ريس، على الاقل ابقى بتاع الغلابه. انا في ناس كانت بتجيب لي التوكيلات من اسكندريه في سوبر جيت ومن اسماعيليه ومن بورسعيد، بقول لهم تشكروا تشكروا تشكروا، وانا عرفت محبه الناس لما عرفت ان انا نازل رئاسه الجمهوريه. ورغم تقدم عدد كبير من المواطنين على اختلاف طوائفهم لترشيح نفسهم في الايام الماضيه، لكن يبدو ان وجود سعد اثار نوع اخر من الغيره والمنافسه. كومبارس في السينما المصريه مرشح نفسه رئاسه الجمهوريه ضد سعد الصغير، وهذا المهرجان الماراثون اللي بيتم النهارده لانتخاب رئيس جمهوريه ده ماراثون لا يليق بشعب مصر، عشان سعد الصغير النهارده بيجي بيقول لي انا بحبك يا حمار ويغني اغنيه انا بحبك يا حمار وينزل النهارده يرشح نفسه رئاسه الجمهوريه. انا واحد برضه جدير ان اكون مرشح رئاسه الجمهوريه. طبعا كتكوت لكل مواطن احسن من العنب، وبحبك يا حمار والبرتقال البرتقال ولا مشمش ولا رمان. هو سعد الصغير هيخلي شعاره كله يرقص. وادي كمان زفة تانية غير زفة سعد، ودي كانت بمناسبة ان المرشح ابراهيم الغريب جمع كل التوكيلات اللازمة لترشيح نفسه رسميا. هنا قدام مقر اللجنة العليا للترشح لرئاسة الجمهورية بنقابل كل يوم ناس اشكال والوان، كرنفال لانماط بشرية مش ممكن تشوفها في اي مكان تاني، زي ده اللي فاجئنا قدام البوابة بانه جاي يرشح نفسه، واظهر انواع من المخدرات اللي اطلق عليها اسماء اشهر مرشح الرئاسة. كل واحد قدم نفسه للترشح للمنصب ده كان عنده سبب مقنع من وجهة نظره، الا ان كل الاسباب دي كوم، والسبب اللي رشح بيه عم عواد نفسه كوم تاني. اعتقد ان امريكا ناسخه مني مليون نسخ، رشحتهم ضد حسني مبارك قبل كده ونجحوا، ودلوقتي انا جاي اترشح نيابه عن المليون نسخه اللي صنعاهم امريكا. اما ده بقى فالخال ابو حباجه اللي قرر خوض حملته الانتخابيه على الموتوسيكل الخاص بتاعه. كنت فاكر ان انا مجنون يعني عشان اعتقد ان انا هبقى رئيس جمهوريه، لكن انا بقول للناس ان المفروض الناس كلها كل واحد مننا من جواه يكون رئيس جمهوريه نفسه، وبلدنا ديت لازم تكون جوانا، مش نعيش فيها وننهب ونعمل ونخطف. دي ثوره مش ثروه. رضوى رحيم، برنامج مصر الجديده مع معتز الدمرداش.